السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتعلم مع بعض النهاردة إكسل للناس اللي هي لسه بتتعلم جديد أو الناس اللي هي لسه بتعرف تاخد فكرة عن برنامج الإكسل، ولكن عايزين يشتغلوا فيه بشكل احترافي من البداية خالص. طبعا زي ما احنا عارفين برنامج الإكسل هو برنامج محاسبي، وتقريبا 99% من أي وظيفة هي بتستخدم برنامج إكسل، فأصبح لا غنى عنه لأي شخص وفي كل المجالات. أنا عشان مطولش عليكم في الموضوع ده، أكيد اللي داخل على المحاضرة وحابب يتعلم البرنامج الإكسل من البداية للاحتراف، أكيد هو فاهم يعني إيه إكسل وفاهم الاستخدامات، وعشان كده هو مهتم إن هو يتعلم معانا برنامج الإكسل. فعشان ماخدش وقت طويل في تعريف البرنامج، انا دلوقتي عايز استخدم اكسل. اول ما فتحت ملف اكسل عادي فتح معايا مثلا بالشكل ده. لو انا بصيت تحت هنا هلاقي في مجموعة صفحات جنب بعضها. ده برنامج الاكسل بيبقى متقسم للصفحات. لو انا عايز ازود صفحة زيادة، وهي الصفحة او ورقة العمل عندنا في برنامج الاكسل اسمها شيت، فلو انا عايز ازود شيت زيادة، لو وقفت على علامة الموجب دي هلاقي مكتوب عليها نيو شيت، دوس عليها فتح لي شيت جديد. الشيت دي طبعا لو برنامج الاكسل عندك في الجهاز النسخة الانجليزي فبيفتح معاك من الشمال، لو النسخة العربي بيفتح معاك من اليمين. اول خطوة هنتعلمها، وانا عايز احول ملف الاكسل بدل ما يفتح معايا من اليسار يفتح معايا من اليمين. عندي هنا من بيج لاي اوت اللي هو شكل الملف بتاع الصفحة بتاعتي، هلاقي عندي سهم هنا مكتوب عليه شيت رايت تو ليفت. شيت رايت تو ليفت يعني بدوس عليها بيحول لي الملف من الاكسل من اليسار لليمين، ولو دوست عليها تاني ضغطت عليها تاني بيعمل العكس. بدأ اول حاجة بشوف صفحة العمل بتاعتي او الاكسل شيت بتاعتي عايز افتحها من انه اتجاه، من اليمين او من اليسار. انا عندي هنا ملف هنا معمول فيه جدول ومعمول فيه رسم بياني ومعمول فيه بعض المعادلات. انا عايز اعمل نفس الملف ده، ولو انت وصلت ان انت اول مرة تتعامل مع الاكسل وتعمل نفس البيانات دي، فانت تقريبا قطعت جزء كبير جدا من البرنامج، وكل الخطوات اللي جايه بعد كده هتبقى بالنسبة لك بسيطة وسهلة. فأنا أول حاجة عايز أعمل جدول. الجدول ده موجود فيه أول حاجة اسم الطالب. عشان أحول البرنامج من لغة الكتابة من العربي للإنجليزي والعكس، من Alt وشيفت بتحولي اللغة من العربي للإنجليزي. أول حاجة اسم الطالب. بعد كده لو هتحرك بالأسهم الناحية التانية هلاقي مثلا مادة اللغة العربية، جنبها مادة اللغة الإنجليزية، جنبها مادة الرياضيات، جنبها مادة الدراسات، جنبها مادة العلوم. وعندي أسماء الطلاب تحت، عندي طالب اسمه أحمد، وتحت طالب اسمه محمد، وتحت طالب اسمه إبراهيم، وتحتيه طالب اسمه خليل، وتحتيه طالب اسمه محمود، وهكذا. أيا كان مجموع الدرجات اللي الطلاب دي حققوها، هو جاب هنا إجمالي الدرجات من 100، وجاب في اللغة العربية 100، جاب هنا 50، جاب هنا 40، جاب هنا 99، جاب هنا 60. الطالب اللي بعديه جاب في كل المواد 48%، الطالب اللي بعديه 48%، الطالب اللي بعديه جاب هنا 40، وجاب هنا 70، وجاب هنا 90، وجاب هنا 30، وجاب هنا 55. الطالب اللي بعديه جاب 95، 95، 90، 100، 85. انا بكده بشوف مجموع الدرجات اللي الطلاب جابوها. انا بكتب معاك عشان انا عايزك تصمم معايا نفس اللي انا بعمله ده، لان ده اول حاجة هيسرع ايدك في الكتابة على برنامج الاكسل، في نفس الوقت هيكسبك مهارات زيادة وانت بتكتب. الطالب ده جاب 65، 75، جاب 40، جاب 100، جاب 100.
أنا في الآخر عايز أشوف إجمالي المجموع، مجموع الدرجات لكل طالب. هقف هنا، طبعا هضغط علامة يساوي واتحرك بالسهم يمين واعمل علامة زائد، واروح بالماوس اقف هنا، وهنا اضغط بالماوس كليك شمال واضغط زائد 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 زائد. طلع الدرجات 349. طب هل انا لما اجي انزل تحت، لما اجي اجيب الدرجات بتاعت محمد هعمل نفس الموضوع كده؟ هعمل نفس الموضوع؟ اكيد لا. اكيد الاكسل بيدينا مهارة ان احنا نسرع بيها الموضوع شوية. لو انا وقفت كده على المجموع 349 هلاقي المربع بتاعه في الاخر خالص فيه النقطة، لما بقف عليها الماوس شكله بيتغير، واخد بالك؟ لو ضغطت عليها دبل كليك بينزل على طول لآخر خلية فيها أرقام أو فيها بيانات، وبياخد نفس المعادلات اللي موجودة. تمام. يبقى الطالب اللي اسمه محمد جايب 240 وإبراهيم جايب 285. طب هو مفيش حاجة أسهل برضو؟ أكيد الإكسل سهل علينا المعادلات. مفيش حاجة أسهل من إني أقعد أتحرك بالأسهم وأعمل زائد، أتحرك تاني وأعمل زائد. لا، أدي أول معادلة هناخدها النهاردة، معادلة الجمع، ودي اسمها صم. همسح كده بزرار ديليت، وفي عندي فوق من هوم كده في عندي حاجة اسمها أوتو صم، أضغط عليها هيجيب لي مجموع، هيجيب لي كل الأرقام، هيجمع لي كل الأرقام، واضغط انتر. كده أنا عملت معادلة اسمها صم، واضغط هنا بالماوس دبل كليك عشان يعمل أوتو فيل أو ملء تلقائي للبيانات أدنى. طيب أنا عندي هنا، تعال نرجع تاني نشوف. قال لي هنا في حاجة اسمها الدرجات الأساسية. العمود ده اسمه عمود الدرجات الأساسية، ده عايزين نعمله. هما دول كام مادة؟ دول 5 مواد، وكل مادة من 100. طيب أنا هقف هنا على الكولم أو العمود اللي اسمه بي. أول لما هقف عليه شكل الماوس شكل الماوس هيتغير. بص السهم بقى شكله عامل ازاي لما أنا هقف هنا، بقى شكله عامل ازاي. لما هقف بالماوس على البي بقى شكل الماوس اتغير، واضغط بالماوس كليك شمال عشان احدد العمود كله، واضغط كليك يمين وانا لسه واقف بنفس المكان بشكل الماوس، اضغط كليك يمين هتفتح لي القايمة دي، هضغط منها insert يعني ادراج. فعملت insert، ادرجت صف، ادرجت عمود زيادة قبل العمود اللي انا محدده، والعمود ده هسميه الدرجات الأساسية. الدرجات الأساسية دي 500. طبعا أنا لو وقفت كده وحددت الخلية دي، المكان اللي أنا بقف فيه أو المربعات اللي موجودة دي اسمها خلايا أو سل. لو أنا وقفت هنا بقت الخلية دي اسمها إيه؟ الخلية دي اسمها E1. الخلية دي اسمها E1 اللي هي تقاطع العمود E مع الصف رقم 1. طب الخلية دي اسمها إيه؟ اسمها الخلية E2. لو أنا جيت هنا هلاقي اسم الخلية أهو E2. طب أنا لو وقفت هنا بقت الخلية دي اسمها I2، واسم الخلية أهو اللي هي تقاطع العمود I مع الصف رقم 2. ادي الدرجات الأساسية. أنا لما بقف على كتبت أول حاجة 500، وقمت أضغط هنا بالماوس عشان أعمل أوتو فيل عشان أنزل بنفس 500 تاني. طب أنا بص هنا العمود اسمه الدرجات الأساسية، كلمة الأساسية غير واضحة. لو أنا وقفت على الخط ده بتاع العمود هلاقي شكل الماوس اتغير لشكل تاني خالص. بص ده الماوس اهو وده الماوس اهو. لو وقفت على الخط هلاقي الماوس اتغير، واضغط دبل كليك بالماوس اللي هو كليك شمال، اضغط دبل كليك هيقوم موسع العمود على قد اكبر كلمة موجودة جواه، على قد اكبر كلمة موجودة جواه. او اقف بالماوس كده واضغط كليك شمال واتحرك بالماوس، اضغط كليك شمال واتحرك بالماوس. بص كده انا هضغط دبل كليك هيوسع لي العمود على اكبر كلمة موجودة. طيب نرجع تاني نشوف الجدول فيه ايه. الجدول عنده حاجة اسمها النسبة. احنا عملنا هنا مجموعة درجات،
عايز اعرف النسبة اللي الراجل ده محققها. الراجل ده جايب 349 من 50، يعني جاب كام في المية؟ أو عامل يساوي، واتحرك بالماوس كده على 349 وأقول له على من الكيبورد، وأروح كده بالسهم وأقف على 500. بقت النسبة هنا 698 من 1000. طب أنا عايزها نسبة مئوية. شايف علامة النسبة المئوية فوق أهي؟ هضغط عليها اتحرك، بقت 70%. طب أنا عايزها كسور، مش عايزها 70%. دي العلامات العشرية اهي. هوسع علامة، علامة تانية، علامة تالتة. طب أنا عايز أرجع تاني، هقوم عامل كده. طبعا أضغط بالماوس هنا دبل كليك عشان أعمل أوتو فيل على كل الخلايا. تمام. نرجع هنا نلاقيه بعد النسبة قال لي متوسط الدرجات. عايز يعرف الراجل ده متوسط الدرجات بتاعته كام، يعني تقريبا المادة متوسط الدرجات بتاع كل مادة قد ايه. فأنا هعمل هنا متوسط في الدرجات. طبعا متوسط الدرجات مش جاي على قد العمود، فطبعا زي ما اتفقنا هقف بالماوس على خط واضغط دبل كليك عشان اوسع العمود على قد الكلام بالظبط. وهقوم عامل يساوي. طبعا المتوسط بتقول له المجموع على العدد. هما كام مادة؟ 5. تمام كده. بقى متوسط الدرجات بتاع الراجل ده 69.8. طب يا مستر، هو الإكسل سهلها علينا. مفيش معادلة بتعمل الافريج أو المتوسط على طول. همسح من هنا طبعا من أوتو صم دي، هقوم دايس على على السهم اللي هنا دوت، هيفتح لي شوية معادلات. هلاقي تاني حاجة اسمها افريج، هضغط عليها. طبعا أنا مش عايز ال 500 درجات الأساسية تخش في الافريج، ومش عايز النسبة تخش في الافريج. فقبل ما اضغط انتر هروح اقف هنا وهضغط على زرار شيفت وافضل دايس على زرار شيفت باستمرار واتحرك بالسهم. وانا دايس على زرار شيفت اتحرك بالسهم على قد عدد المواد واضغط انتر. قال لي ده كده معادلة المتوسط. يبقى احنا كده خدنا معادلتين، معادلة صم ومعادلة افريج. نرجع تاني نشوف هنا. قال لي البيان ده عايز يقول لي ان اللي ازيد من 50% اقول عليه ناجح، واللي اقل من 50% اقول عليه غير ناجح. عشان اعمل دي في معادلة عندي اسمها اف. اجيبها منين؟ من الاف اكس. هنا بيفتح لي كل او شريط بيفتح لي قوائم المعادلات كلها. هنا بيقول لي search for a function، انت بتبحث عن وظيفة او معادلة معينة. ما هي المعادلات اللي انا بستخدمها باستمرار بتكون موجودة في الشاشة الصغيرة دي، بس طبعا الاكسل فيه ما يقرب من 400 معادلة، فمش كل المعادلات هتكون موجودة هنا. طبعا اف عشان انا بستخدمها على طول فهي موجودة في المربع قدام. طب لو مش موجودة اجيبها ازاي؟ هكتب اف واضغط على جو، هيجيبها لي واقول له اوكي. هيفتح لي بقى بداية المعادلة بيقول لي logical test. انت عايز الاختبار بتاعك، عايز تختبر ايه، او ايه الاختبار المنطقي، او ايه الشرط اللي انت عايزه ولما يتحقق يكتب لك حاجة معينة. فانا هقول له هنا هقف في الخلية دي على اول رقم، واعمل له علامة اكبر من او يساوي 50%. وقول لي لو الاختبار ده اتحقق واكتب لي هنا true، هتكتب كلمة ناجح. اللي هو بقولك value if true، لو الموضوع ده اتحقق ايه الحقيقة او اللي انت عايزه يحصل. قلت له لو الموضوع ده اتحقق انا عايزه يكتب كلمة ناجح. طب لو ما اتحققش، لو الفاليو is false، لو الفاليو دي مش حقيقية مش متحققة، هتبقى ايه الموضوع؟ هقول له راسب. يبقى لو هو اكبر من او يساوي 50% يبقى ناجح، لو لا هيبقى راسب. واقوم دايس واضغط اوكي، قال لي فعلا ناجح. طب لو عملت اوتو فل كله ناجح ما عدا الراجل ده راسب عشان هو اقل من 50%. فجي هنا بيقول لي طب انا عايز اللي راسب الونه بلون احمر.
هقوم جاي محددهم، هقف هنا واضغط زرار شيفت باستمرار وانزل بالماوس، وعندي حاجة اسمها كونديشنال فورمات، واقول له هنا نيو رول، نيو رول، واكتب وانزل عندي تاني واحدة بيقول لي فورمات اونلي سيل ذات كونتين. هقول له هنا فورمات اونلي سيلز ويز، انت عايز تعمل فورمات او عايز تعمل تنسيق على ايه؟ كلمة بتوين دي هقوم جاي محددها واقول له equal to، هقول له لو الخلية دي بتساوي كلمة راسب، هتقول له اعمل لها فورمات ولونها لي، لون الخط بلون ابيض والخلية نفسها الفيل كله بلون احمر، واقول له اوكي. يعني عايزها تظهر بالشكل ده، اقول له اوكي. بص هنا قام عامل ايه، اللي لونه اللي مكتوب عليه راسب، اللي موجود عليه راسب بقى لونه احمر. يعني انا لو جيت هنا عملت دي 40%، بص المعادلة هنا اتغيرت على طول، عشان احنا عاملين معادلة اف اللي اقل من 50% يبقى راسب، وعملنا conditional formatting لكلمة راسب يتلون باللون الاحمر. في حاجة تاني في الجدول هو عايزها؟ لا مفيش حاجة تاني. طيب هقوم جاي رايح حدد الجدول كله بالماوس بتاعي كده اهوت. انا عايز اعمل بقى جدول، عايز اعمل جدول شكله كويس. هقوم قايل له في طريقتين ان انا انشئ جدول. الطريقة الاولى من insert، من هنا هلاقي بيقول لي table، insert table، وبيقول لي محدد لي على العلامة دي، بيقول لي my table has header، هو الجدول بتاعي ليه header، ليه رأس الجدول. ايوه ليه رأس الجدول. لو انا شلت دي الجدول هينشئ رأس للجدول من عنده، لا انا هحددها عشان يفضل ثابت على العمود على الصف الاساسي في الجدول بتاعي، واقول له اوكي. كده انا عملت جدول. عايز اغير شكله اهوت من هنا، ده تغيير الاشكال بتاعته كلها او تغيير التنسيق بتاعه. اغير التنسيق باي طريقة. طيب كده بقى جدول. لو انا عايز الجدول ده قمت مزود طالب هنا اسمه مثلا ادهم، بص على طول قام داخل جوه الجدول. ولو انا حطيت لادهم 500 وقمت جاي حاطط لادهم هنا 100 وهنا 99 وهنا 100 وهنا 80 وهنا قمت مديله 75%، ادهم ده بقى جايب 454 من 500 والنسبة بتاعته 90.8 وادهم ده ناجح. شفت هنا في اخر الجدول، شايف السهم الصغير اللي تحت لما بقف عليه بيعمل ايه؟ ده معناه ايه؟ ان انا ممكن امد الجدول لتحت او ممكن ان انا اطلع لفوق وما ادخلش ادهم جوه الجدول. طب انا لو عايز اخد التنسيق ده، بس انا مش عايز الجدول، انا عايزه يبقى جدول عادي تلقائي، عايز يبقى التنسيق بس مفيش بقى الجدول بتاع الاكسل ده. هقول له هقف هنا على اي مكان جوه الجدول عشان الغيه، ومن تيبل ديزاين، بص انا لما ببعد عن الجدول تيبل ديزاين، القائمه اللي اسمها تيبل ديزاين بتختفي. لما بقف جوه الجدول القائمه بتاع التيبل ديزاين بتظهر، هقف عليها واقول له convert to range، حولهولي لمدى عادي. بص do you want to convert the table to a normal range، حوله لمدى عادي خالص بدون جدول اساسي، هقول له yes. كده بقى جدول عادي خالص. طيب انا ممكن الجدول ده اعمله بايدي انا من غير ما اعمل بقى insert table. ازاي؟ من البوردرز دي اقوم فاتحها وانزل عند more border، اقول له مثلا هنا الالوان، اللون الاسود ده انا عايز الحدود الخارجيه بتاعت الجدول تبقى بول وتبقى بالشكل ده. ماشي، انا عايزها تبقى تخينه شويه، عايز الحدود اللي جوه تبقى رفيعه اهيت. لو انا عايز الجدول ده من هنا كده اخلي القاع بتاعه يبقى عبارة عن شرطين، او ان انا انزل كده تاني واقول له اختار دي، علم دي كده، فبقى هنا ده عبارة عن خطين. طب انا عايز هنا الون دي كده باللون الاحمر، ماشي، والون دول كده باللون الاحمر مثلا. احنا بنفترض معاك واخلي الفونت ده لونه ابيض، ومن هنا ممكن ازود الخط ده اخليه اكبر شوية وهكذا. تمام. شوفوا عمل ايه تاني، عمل هنا رسم بياني. انا هاجي هنا احدد احمد ده بالمواد بتاعته،
واقوم عامل insert، واجي هنا عند insert column هو ده الرسم البياني بتاع احمد. لو عملت هنا فلتر، انا مش عايز عمود الدرجات الاساسية ده يظهر معايا، واقول له ابلاي، هلاقي عمود الدرجات الاساسية مظهرش. كده انا محدد الداتا. لو انا نزلت تحت كده هجيب كل الاسماء من اول احمد لحد كل الناس، وعملت هنا فلتر. والله انا مش عايز غير احمد، مش عايز غير محمد بس، فهشيل كل الاسماء اللي موجودة عندي، وهشيل عمود الدرجات الاساسية، واقول له ابلاي. ادي كده حط لي كل البيانات، حط لي مثلا البيانات بتاعت محمد. طب انا مش عايز محمد، عايز ابراهيم، فهيحط لي بيانات ابراهيم، واقوم عامل ابلاي. تمام. طب انا عايز البيانات هنا، الارقام او الدرجات تظهر على الاعمده. هقوم عامل كليك يمين واد داتا تيبل. فقال لي والله في العلوم جايب 55، في الدراسات جايب 30، اعلى ماده عنده الرياضه جايب فيها 90. انا عايز اعرف دول كام طالب. عندي معادله اسمها كاونت. من هنا كده هقوم عامل كاونت، اكتب كلمه كاونت واقول له جو. تمام. واروح اقف هنا واضغط باستمرار على زرار شيفت واطلع بالماوس واقول له اوكي. قال لي ده صفر. ازاي؟ دي معادلة كاونت، دي معادلة العدد. لا، ما انا هنا عندي فرق ما بين العدد. الاكسل هنا بيفرق، بيقول لي انت عايز تعد القيم بس ولا الارقام بس. انا لما جيت اعد عديت القيم، فقال لي لا، معادلة كاونت ما بتعدش قيم، معادلة كاونت بتعد الارقام. طب انا عايز اعد القيم، هاجي هنا واعمل كاونت واكتب حرف الاي واضغط انتر. قال لي دول 6 طلاب. طب لو انا عملت هنا كاونت، جيت هنا قمت عامل معادلة كاونت وقمت عادت كده واوكي، قال لي دول 6 عشان دي ارقام. لكن لو كاونت دخلت بيه عند القيم ما كانتش عدتهم. تمام تمام. انا كده تقريبا خلصنا الاكسل. لو جيت هنا عملنا 1 2، او عملنا كده 1 2 وقمنا ساحبين دي كده، هلاقي الاكسل اللي بيقول لي ده قام جايب لي تسلسل تلقائي. التسلسل التلقائي واحد. خلصنا اكسل من البداية حتى الاحتراف. اتمنى تكونوا اتبسطتوا ونكون قدرنا نقدم معلومة مفيدة. وما تنساش السبسكرايب والشير والاعجاب عشان تشجعنا ان احنا نقدم فيديوهات اكتر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.